الحب هو إحساس عظيم وقوي يشعر به المرء اتجاه شخص ما، الأمر الذي يجعله ينجذب ويتأثر له عاطفياً بشدة، فيرغب في مشاركته جميع لحظات حياته والبقاء معه للأبد. وهو شعور جميل يرى فيه المرء شريكه في غاية الأهمية ويجعله أحد أولوياته. ولكن هناك جانب آخر من هذا الحب، وهو جانب مظلم ومخيف جداً. فالحب سلاح ذو حدين، لأنه يستطيع تحويل إنسان لطيف إلى وحش قاتل. مرحباً، أنا كيت، وقصة اليوم عن اكتشاف 7 جثث في منزل واحد ومن نفس العائلة. في قرية باونكيري، أوتر برديش، الهند، في مساء 14 أبريل سنة 2008، عائلة شوكت علي المكونة من 8 أشخاص كانوا يستعدون للذهاب إلى النوم بعد تناول العشاء والشاي كروتينهم اليومي. 7 أشخاص من هذه العائلة ومن ضمنهم طفل عمره 10 أشهر لم يستيقظوا ليروا يوما آخر. الشخص الوحيد الذي نجا كانت شبنم علي، وكانت تبلغ من العمر 23 سنة، وكانت في حالة هستيريا، فقد فقدت جميع أفراد عائلتها في لمح البصر. قرية باونكيري كانت مشهورة بصناعة المانجو، وهناك كان منزل عائلة شوكت علي. داخل هذا المنزل كان بإمكان الناس سمع أصوات الأشخاص ال8 يتحدثون، يضحكون ويغنون، وسماع صوت الطفل وهو يلعب بشقاوة. عائلة شوكت علي كانت عائلة سعيدة وناجحة جدا، ولكن في الساعة 2 صباحا في 15 أبريل سنة 2008 الناس في قرية باونكيري سمعوا أصواتا عالية وغريبة قادمة من منزل شوكت علي. كان صوت بكاء هستيري لامرأة تصرخ بأعلى صوتها: ساعدوني. هشمد حسين، معلم متقاعد من المدرسة الابتدائية الذي كان منزله من أقرب المنازل إلى عائلة شوكت علي، سمع النحيب واتجه مسرعا نحو المنزل ظنا بأن المنزل تعرض إلى السرقة. في طريقه أيقظ ابنه وبعض الجيران، معتقدا بأنه سيحتاج لبعض المساعدة في حالة ما إذا كان اللصوص ما زالوا في المنزل. عندما وصل هشمد حسين إلى المنزل حاول فتح البوابة الأمامية، ولكن الغريب الباب كان مغلقا من الداخل، فسار هو والرجال على طول حدود المنزل، ورأى الفتاة واقفة عند الشرفة في الطابق الأول. كانت الفتاة تصرخ وتبكي بطريقة هستيرية. الفتاة كانت شبنم علي، ابنة صاحب المنزل شوكت علي. كان صراخ شبنم هو من أيقظ القرية من سباتها. شبنم لم تكن غريبة على الرجال الواقفين تحت الشرفة، في الحقيقة جميع أهل القرية يعرفون من هي شبنم جيدا، فقد رأوها تكبر في باونكيري، وكانت الطفلة الوسطى والابنة الوحيدة لشوكت علي الذي كان يبلغ من العمر 55 سنة، ووالدتها هاشمي التي كانت تبلغ 50 سنة. المنزل كان محاطاً بمزرعة المانجو. شوكت علي وزوجته كانوا يعيشون مع ابنتهم شبنم، ابنهم أنيس 35 سنة، وزوجة أنيس أنجم، وابنهم أرش الذي كان يبلغ من العمر 10 أشهر، وابنة عم شبنم رابية وكانت تبلغ من العمر 14 سنة، وابنهم الأصغر راشد 22 سنة. كانت هذه العائلة مثقفة بطريقة جيدة، فقد كان القرويين يلقبون والد شبنم بالماستر، بمعنى السيد أو الرئيس، لأنه كان يعلم الفن في المدرسة المحلية للقرية. كان رجلا طيبا ويعطي حصصا مجانية للطلاب المحتاجين، ولم يكن عنصريا عندما كان يتعلق الأمر بإعطاء الفرص. هذا ما قاله القرويين عن شوكت علي. أنيس الأخ الأكبر لشبنم كان مهندساً، وأخيه الأصغر راشد كان يدرس ليصبح مهندساً أيضاً. شبنم كانت متعلمة ومثقفة جداً، فقد كانت حاصلة على درجة الماجستير المزدوجة في الجغرافيا والإنجليزية، وكانت تعمل كمعلمة في المدرسة الابتدائية في القرية. كما كان لديها جانب فني كوالدها، فهي ورثت مهارة والدها في الفن. هذا ما قاله القرويين عنها.
قال عثمان سيفي صديق شبنم من الكلية: كنا عادة نصعد في نفس الباص ذاهبين من القرية إلى الكلية. عندما رسبت في سنتي الثانية أردت أن أترك الدراسة، ولكن شبنم دفعتني لأملأ استمارة نموذج التحسين ودفعت جميع المصاريف. وفي أحد المرات كان بعض الأشخاص يتنمرون علي، وتدخلت شبنم ودافعت عني. هذا ما كان يعلمه جميع من في القرية عن شبنم وعائلتها، فقد كانوا لطفاء ويساعدون الجميع. ولكن في تلك الليلة حدث شيء ما في منزلهم مما جعل شبنم تصرخ بهستيريا طلبا للنجدة. طلب الرجال من شبنم أن تنزل، ولكنها صرخت باكية: سوف يقتلونني أيضا. قام الرجال بسؤالها من سيقتلها، ولكن شبنم لم تكن في حالة تسمح لها بالرد عن أي سؤال، وظلت تردد نفس الجملة: سوف يقتلونني أيضا. أخبرها الرجال بأنها في أمان وأنهم هنا لحمايتها. في النهاية استطاع الرجال إقناع شبنم بالابتعاد من الشرفة وفتح البوابة الأمامية لهم. المنظر الذي رأوه عند دخولهم جعلهم يشعرون بالرعب والمرض، فوالد شبنم شوكة علي كان بالقرب من الشرفة في الطابق الأول مفارقا للحياة. توجهوا نحو أول غرفة ووجدوا الدماء تغطي الجدران. كان على سرير والدة شبنم وابنة عمها رابية مفارقين للحياة. في الغرفة الثانية وجدوا أنيس وزوجته وطفلهم، وكمية الدماء على السرير والجدران كانت مرعبة جدا. تم إنهاء حياة أنيس وزوجته بنفس الطريقة، ولكن لم يكن هناك أي دماء على الطفل، مما يدل على أنه تم خنقه بسبب وجود علامات على عنقه. في الغرفة الثالثة وجدوا راشد الأخ الأصغر لشبنم مفارقا للحياة أيضا. تم إنهاء حياة جميع أفراد العائلة باستخدام الفأس على الرأس والرقبة. بعد دقائق وصلت الشرطة وبدأ أهالي القرية بالتجمع حول المنزل، وبسبب الحالة الهستيرية التي كانت تمر فيه شبنم لم تقم الشرطة بسؤالها عن أي شيء في تلك اللحظة، لأن شبنم كانت منهارة وفي حالة صدمة. فقامت الشرطة بسؤال هشمت حسين عن الحادثة كونه الشاهد الأول. بعد عدة ساعات أصبحت شبنم مستعدة للتحدث عما حصل في تلك الليلة. تقول شبنم: قبل ذهابهم إلى النوم تناولت العائلة العشاء والشاي مع بعض، ولأن الجو كان حارا فقررت شبنم النوم على سطح المنزل، ووالدها أيضا قرر النوم خارج غرفته فذهب للنوم في الشرفة. وفي حوالي الساعة 2 صباحا استيقظت شبنم بسبب المطر فقررت الذهاب إلى الداخل، وعند نزولها رأت بأنه قد تم إنهاء حياة كل أفراد عائلتها بينما كانت هي نائمة. أخبرت الشرطة بأن اللصوص اقتحموا المكان عن طريق تسلقهم حائط المنزل ودخلوا عن طريق الشرفة، ولكن شهادتها لم تقنع المحقق آربي غوبتا. فإذا كان اللصوص قد دخلوا عن طريق الشرفة فكيف استطاعوا تسلق جدار يبلغ ارتفاعه 14 قدما؟ وإذا كانوا قد استخدموا الدرج فأين هو؟ غير أنه لم تكن هناك أي علامات لدخول المنزل عنوة. كما أن الشرطة وجدت شريحة هاتف لم تكن لشبنم، وسريرها كان مرتبا بجانب أمها لأنها عادة كانت تنام معها في نفس الغرفة. ومن بين كل هذه الأدلة كان هناك شيئا مثيرا جدا للشك، فقد لاحظ المحقق آربي غوبتا بأن جميع أفراد العائلة لم يقاوموا. فكيف يكون ذلك ممكنا؟ كيف يتم الاعتداء على 7 أشخاص واحدا تلو الآخر بدون أن يسمع الأشخاص الآخرين أي صوت أو حركة؟ بعد 3 أيام من الجريمة رئيسة وزراء أوتر برديش ماياوتي قامت بزيارة المنزل ومقابلة شبنم، وعدت بإعطائها 5 لاك روبيز بما يقارب $6000
كتعويض عن الجريمة البشعة وما مر عليها من صدمة نفسية وجسدية. ولكن المحقق آر.بي. غوبتا كان متشككا جدا، فقابل ماياوتي بالسر وطلب منها عدم تحويل المبلغ في الوقت الحالي، وأن تعطيه مهلة 48 ساعة ليكتشف لماذا قصة شبنم لم تكن منطقية. في 48 ساعة القادمة المحقق غوبتا لم يفوت حتى ثانية واحدة. أرسل الجثث إلى التشريح وطلب سجلات هاتف شبنم، وقلب مسرح الجريمة رأسا على عقب لإيجاد أي أدلة إضافية. ببطء ولكن في وقت قصير تم أخيراً اكتشاف سر حادثة تلك الليلة المرعبة التي حلت على عائلة شوكت علي، فلم يكن هناك أي أثر يدل على أن شبنم نامت على سطح المنزل في تلك الليلة. وداخل المنزل الشرطة وجدت ملابس شبنم ملطخة بالدماء، ولم تكن ترتدي هذه الملابس عندما أتى رجال القرية والشرطة لنجدتها. ولكن ما صدم الجميع كان نتائج التشريح. لماذا لم يقاوم أحد منهم؟ لماذا لم يسمعوا أصوات بعضهم؟ ولماذا لم يكن هناك آثار لأي مقاومة على أجسادهم؟ الجواب سيصدمكم. عند تفتيش المنزل الشرطة وجدت شريط أدوية فارغ يحتوي على 10 أقراص، وهو دواء مضاد للقلق ونوبات الصرع، يستخدم أيضا للتخدير. نتائج التشريح وجدت هذا الدواء في 6 من الجثث السبع. الشخص الوحيد الذي لم يجد فيه هذا الدواء كان الطفل أرش ذو 10 أشهر الذي تم خنقه. ووفقا لسجلات هاتف شبنم أظهر التقرير بأنها لم تكن نائمة في وقت حدوث الجريمة، فقبل 5 دقائق من الجريمة وبعد الجريمة ب10 دقائق تبين بأنها تحدثت مع شخص ما 52 مرة في تلك الليلة و900 مرة في ذلك الشهر فقط. جرت الاتصالات في تلك الليلة من الساعة 7 مساء إلى الساعة 2 صباحا في اليوم التالي، وكانت هناك فجوة، فالاتصالات توقفت لمدة نصف ساعة تقريبا، وهذا التوقيت كان مطابقا عندما تم فحص الجثث لمعرفة ساعة الوفاة، مما يعني أن الاتصالات توقفت بينهما وكان مشغولان بتنفيذ الخطة. تم إجراء مكالمة هاتفية أخرى بعد تنفيذ الجريمة، وبعد انتهاء هذه المكالمة بدأت شبنم بالصراخ وطلب المساعدة. ولكن مع من كانت تتحدث شبنم؟ قامت الشرطة بالبحث عن معلومات صاحب الرقم، وعثرت على رجل من قرية باونكيري، شخص يدعى سليم. علمت الشرطة بأنهم يجب أن يحضروا شبنم للاستجواب، فكل الأدلة كانت ضدها، واتضح للشرطة بأن هذه الجريمة كانت مخططة. ولكن شبنم تعرضت لوعكة صحية قوية، مما دفع الشرطة لأخذها إلى المستشفى لتلقي العلاج وأخذ بعض الفحوصات لها، وذلك ليتأكدوا من سلامتها عند إجراء التحقيقات معها. ونتيجة كانت صادمة للجميع، فشبنم كانت حامل في أسبوعها السابع ولم تكن متزوجة. هنا الشرطة علمت بأن اللغز الغامض لهذه القضية قد تم حلها. عندما قامت الشرطة بالتحقيق مع شبنم وسليم اعترف كليهما بعد ساعات قليلة تحت الضغط، فقد كان يحبان بعضهما بجنون، وشبنم كانت حامل بطفله، كما أنها كانت تريد أن تتزوج من سليم، ولكن عائلتها لم توافق على هذا الزواج. على الرغم من ثقافة هذه العائلة إلا أن العادات والتقاليد القديمة لم تفارقهما، فلم يستطيعوا أن يتقبلوا سليم الذي درس للصف السادس فقط، وكان يعمل في وحدة نشر الخشب، بينما كان والد شبنم يعمل بروفيسورا في الكلية. كان والد سليم في الشارع يبيع الفطاير في عربة متنقلة. ولكن حتى إذا عائلة شبنم تغاضت عن مسألة دراسة سليم، فما زال لم يكن باستطاعتهم أن يكونوا مع بعض، فعائلة شبنم كانت مسلمة بينما كانت عائلة سليم من مسلمين البتان. قال هشمت حسين لم يكن مقدرا لهم أن يكونا مع بعض، فشبنم كانت أكثر شخص ثقافة في القرية بأكملها، وجميع أفراد عائلتها متعلمين ومثقفين. ولكن الأمر الأكثر أهمية هي في اختلاف القبيلتين.
بسبب سليم كان هناك توتر وقلق كبير بين شبنم وعائلتها الذي استمر لشهور، ومع مرور الأيام اتضح لشبنم وسليم بأن عائلتها لن توافق على زواجهما أبدا، ولهذا قام بالتخطيط للتخلص منهم جميعا. فقام سليم بشراء الأدوية، وقامت شبنم بوضعهم في الشاي. عندما فقدت جميع الوعي فتحت شبنم الباب لسليم ليدخل، وقام بقطع رقابهم، بينما قامت شبنم بتثبيت رؤوسهم. عندما انتهى سليم خرج من المنزل، وأقفلت شبنم الباب خلفه وبدلت ملابسها، ولكن بعد دقائق سمعت شبنم صوت بكاء الطفل أرش، فاتصلت في سليم وأخبرته بأن يرجع ليقضي على الطفل أيضا، ولكن سليم رفض قائلا بأنه لن يعود مجددا ولقد فعل ما يجب عليه فعله. حسب تصريحات سليم للشرطة قال بأنه كان صارما فيما يتعلق بالطفل، فقد أخبر شبنم منذ البداية بأنهما لن يقوما بإيذاء الطفل، ولكن بسبب بكاء الطفل الهستيري أحست شبنم بالخوف من افتضاح أمرها، فوضعت يديها على عنق الطفل وأنهت حياته خنقا، وبعدها ذهبت إلى الشرفة وبدأت بالصراخ للنجدة. ومن الجهة الأخرى تخلص سليم من ملابسه والفأس وذهب لمنزله وتظاهر بالنوم. جريمة الطفل بالذات كانت ثقيلا على الجميع. قالت فاطمة عمة شبنم: لقد كانت فتاة لطيفة إلى أن كونت صداقات مع فتيات أخريات، من بعدها تغيرت وظلت الطريق، ولكنها لم تكن تدع أي شخص يلمس الطفل أرش. لقد كانت تحبه ومتعلقة به جدا. كل ما حدث غريب. عندما تجمع الجيران على صوت صراخ شبنم في تلك الليلة، سليم كان من ضمن الرجال الذين ذهبوا لمساعدة شبنم، وتظاهر بأنه ذاهب ليتفقد ما إذا كان الجميع بخير. الشرطة طلبت من سليم عن وجود مكان سلاح الجريمة. استعادت الشرطة الفأس وعثرت على الملابس الملطخة بالدماء في منزل سليم. بعد 5 أيام من الجريمة تم القبض على شبنم وسليم، والمحكمة قدرت جهود المحقق آر.بي. غوبتا وفريقه في حل هذه القضية. وبعد 8 أشهر شبنم أنجبت طفلها محمد تاج. كبر تاج في السجن إلى أن وصل لسن 7. فحسب القوانين الهندية الطفل يمكنه البقاء مع والدته إلى سن 6 فقط، وبعدها على الطفل أن ينتقل إلى أسرة الأم أو المستشفى أو دار الرعاية إذا لم يكن هناك أحد من أفراد العائلة موافقا لتحمل المسؤولية. عندما بدأت دار الرعاية الطفل بالبحث عن أشخاص ليتبنوا تاج، عثمان سيفي صديق شبنم من الكلية قرر التدخل وتحمل المسؤولية. في 2017 تم إخراج تاج من السجن. قال عثمان بأنه عندما علم عن الجريمة حاول زيارة شبنم في السجن عدة مرات، وفي كل مرة كانت ترفض رؤيته. ثم في يوم من الأيام وجد في صحيفة هندية عن عرض طفل للتبني، وعلم بأنه ابن شبنم فقرر أن يتبناه. ولكن القانون في الهند تقوم بمنح الطفل للمتزوجين فقط، وهنا عثمان أصبح كالمجنون وبدأ يبحث عن زوجة ليتزوجها في أسرع وقت. قامت الفتيات برفضه واحدة تلو الأخرى بسبب هذا التسرع، وفي النهاية تزوج من صديقته التي كان يدرس معها. سألها ما إذا كانت ترغب بالزواج منه، فوافقت دون تردد. أخبرها عثمان عن كل شيء، وقال أيضا بأنه مدين لشبنم ويجب عليه أن يفعل هذا من أجلها. ثم في يوم من الأيام أتاه اتصال من إدارة السجن يسألونه عما إذا كان يرغب برؤية شبنم. عندما أخبرها عن التبني، شبنم كانت غاضبة جدا ولم تكن تريد سماع أي شيء. أخبرها بأنه سيتبنى الطفل وسيربيه كابنه. ردت عليه شبنم بأنه لن يستطيع حماية الطفل، وقالت إن الأشخاص الذين قتلوا عائلتي سوف يقتلونه أيضا. لا أستطيع أن أتركه يذهب. ولكن في النهاية وافقت. أثناء المحاكمة انقلب سليم وشبنم على بعضهم البعض، وكلاهما قام باتهام الآخر. فحسب تصريحات شبنم قالت
بأن سليم دخل منزلها من الشرفة وقضى على عائلتها باستخدام السكين بينما كانت هي نائمة. وجاء في تصريح سليم بأن شبنم هي من اتصلت فيه بعدما قامت بإنهاء حياة جميع أفراد عائلتها، وسلمته السكين والملابس وقالت له بأن يتخلص منهم في مكان بعيد. ولكن لم يتم أخذ هذه التصريحات بعين الاعتبار نظرا لتصريحاتهم الأولى وكمية الأدلة ضدهم التي تثبت بأنهما قاما بهذه الجريمة سوياً. في 2010 تم الحكم على شبنم وسليم بالإعدام شنقاً، فقدم كل منهما التماس رحمة للمحكمة ولكن تم رفضه. استأنفت شبنم مجدداً أمام المحكمة العليا ولكن تم رفضه أيضاً. في 2021 تسرب صورة لشبنم مع سجينات أخريات في الواتساب مما سبب غضب الشعب وضجة إعلامية، ولذلك تم نقلها إلى سجن آخر لأسباب أمنية. وفي 2022 بدأ السجن بتجهيزات إعدام شبنم. تم بناء هذا السجن قبل 150 سنة. كان هناك 13 امرأة ينتظرون تنفيذ حكم الإعدام عليهم، وكانت شبنم أولهم، مما يجعلها أول امرأة سيتم إعدامها في هذا السجن بعد مرور 60 سنة. هذه القضية أثرت بشكل سلبي جدا على أهل القرية. معلمو المدرسة لاحظوا بأن الآباء توقفوا عن تسمية بناتهم باسم شبنم، ولم تكن هناك أي فتاة تحمل هذا الاسم من بعد الجريمة، ومن كان اسمها شبنم قاموا بتغييره. صديقات وأصدقاء شبنم وافقوا بإجراء المقابلات مع الصحافة ولكن بشرط أن لا يتم إظهار هويتهم، كما أنهم بدأوا بإخفاء حقيقة أنهم في يوم من الأيام كانوا أصدقاء مع شبنم. قال حسين أحد أقرباء شبنم كان بإمكانها الهروب مع سليم، ولكن كيف ستفعل ذلك؟ فسليم فقير ولا يملك المال، بالإضافة إنها كانت حامل، أين ستذهب وسليم ليس لديه منزل؟ ولكن في بيت عائلتها كان لديهم المال والأملاك، فبإنهاء حياة عائلتها ستكون هي الوريثة الوحيدة. وقال عم شبنم من كان يعتقد بأن هذه الفتاة الهادئة التي تمشي وهي تنظر إلى الأرض بأنها ستفعل هذا بعائلتها، وكما أنها أنجبت طفل غير شرعي، ومن سيعتني بالطفل بعد وفاتها؟ ولكن ماذا عن سليم وماذا حدث له؟ بحسب ما نشر في وسائل الإعلام المحلية فسليم يقضي عقوبته في سجن مشدد، حيث تم تصنيفه من ضمن الأشخاص الخطيرين ولا يسمح له بالتحدث مع السجناء ولا الاختلاط معهم. أصبح وحيدا وهذه الوحدة جعلت منه شاعرا ويقوم بذكر شبنم دائما. قال السجناء بأن سليم أصبح يكتب الشعر والقصائد في ذكرى شبنم، كما أنه تعلم القراءة والكتابة في السجن، وأصبح مهموما وقلقا على حياة شبنم أكثر من حياته، ويريد أن يعرف كل التفاصيل عنها، كما أنه يصلي 5 صلوات ويدعي لسلامتها. عندما تم رفض طلب شبنم لالتماس الرحمة من قبل المحكمة شعر سليم بالحزن الشديد، كما ظهرت التقارير الإعلامية بأن سليم كان متأثرا جدا لأن عائلته لم تقم بزيارته. كان يتحدث مع والدته بين الحين والآخر هاتفيا، وطلب منها أكثر من مرة بأن يأتوا لزيارته، ولكن لم يقم أحد بزيارته أبدا. فقدت أرواح كثيرة وتدمرت حياة من تبقى من العائلتين، لم تعد الحياة كما كانت بالنسبة لهم، وكل هذا من أجل ماذا؟ كالعادة من أجل الحب والمال. ولكن بعد بحث وتعمقي في هذه القصة استنتجت بأنه قد يكون هناك سبب آخر لارتكاب شبنم لهذه الجريمة. فكما علمتم سابقا إن شبنم كانت حامل في أسبوعها السابع، وعائلتها لم تكن تعلم بهذا الأمر، وكونها من عائلة محافظة وقبلية فقد كانت تعلم جيدا ما هو مصيرها إذا تم اكتشاف سر حملها، فقد كانت ستخسر حياتها وحياة طفلها في جريمة شرف.
وقد يكون لهذا السبب قررت التخلص منهم قبل أن يتخلصوا منها. ابن شبنم تاج كان عمره 13 سنة عندما تقدم بطلب الإعفاء لوالدته من حكم الإعدام. قال تاج: أنا أحب أمي، لدي طلب واحد فقط من الرئيس، وهو أن لا يتم تنفيذ حكم الإعدام على والدتي. تم الحكم على شبنم وسليم بالإعدام، ولكن ليومنا هذا لم يتم تحديد موعد الإعدام، ولا أحد يعلم لماذا. تم دفن جميع أفراد العائلة في فناء المنزل، وبعد 15 سنة ما زالت آثار الدماء موجودة على الجدران الخضراء في هذا المنزل ليومنا هذا كشاهد على تلك الليلة المرعبة. وما زال الرف يحمل كتب أنيس وراشد ورابية، وعلى أحد الجدران توجد لوحات فنية موقعة من قبل شبنم. بعد وفاة عائلة شوكة علي سكن في هذا المنزل عمة شبنم وعمها، ولكن اليوم يقف هذا المنزل مهجوراً ويحمل هذه